بونجور بونجور لي زامي، شنحوالكم؟ شعاملين؟ الفيديو نتاع اليوم ياسر سبيسيال. اول حاجه خاطرني فرحانه برشا برشا، خاطر جاوني كلكو سيرتيفيكا من دي فولور نتاعي متبعيني في الانستغرام، ياسر فرحانه بيهم وحبيت نبارطاجيهم معاكم في الديبي نتاع ديجا راني بعثهم من روحي اون طونك ايميل، حبيت نوريهولكم فريمون. شوفوا هذه مادموزيل، تخيلوا انتم خديت دو سيرتيفيكا من لينكدين. باهي هذه سيرتيفيكا في الجرافيك ديزاين وهذه سيرتيفيكا في الفوتوشوب، ما خلصت حتى شيء. ارى تخيلوا السيرتيفيكا هذه فيها 6 سوايع ونص. دونك انا اللي نحب نقول لكم انا علاش فرحانه، على خاطر فريمون بارطاجيت معلومه وبرشا من لي فولور نتاعي والناس اللي تحبني معناتها خذيو المعلومه ومشاو قراو على رواحهم. فريمون والله ما تصوروش قديش حاجه تفرحني. باش نزيد نبارطاجي معاكم دي زوتر هما هنا. زيدا فازت الكورسيرا، شفتوا هوني الكورسيرا حكيت عليها، ثم برشا جاتي معناتها انت كي تختار ماتير وتحب تعدي ليكزامان نتاعها كيما قلت لكم في الكورسيرا تعمل مطلب. مثلا هذه مادموزيل فرحانه جاها لوكي، خاطر ثم عباد بون كانت تتبعوا لي زيتاب اللي انا قلت لكم عليهم، يجيكم لوكي وتقراو الماتير وتعديو ليكزامان. معناتها فريمون والله العظيم مش اكثر، ما نعرفش شنو تحبوني نعمل اكثر من هكا. نوريكم حاجه اخرى، الفورماسيون هذه هذه تايم مانجمنت، هذه خديتها مادموزيل، هذه فيها ساعه كهو. خديت سيرتيفيكا من لوديمي كوميم، حاجه تفرح. انا باش نوريكم وحده خديت سيرتيفيكا فيها 16 ساعه، راهو سي افو دو جوي. هي الفورماسيون، شوفوا هذه نعرفش تظهر لكم ولا هنا. مثلا هذه راهي 16 ساعه ونص. Financial Analysis and Financial Modeling using MS Excel. راهو لي فورماسيون هذو كيما عاونوكمش في السي في يعاونوكم في قرايتكم، يعاونوكم في خدمتكم، واهم حاجه راهم باش يعاونوكم في السي في. انا الفيديو نتاع اليوم باش نوريكم لي سيرتيفيكا هذم كيفاش تكتبوهم في السي في نتاعكم، سواء باش تدبروا ان سوجي دو بي اف والا باش تدبروا خدمه. وفرحانه زياده على خاطر عملت جو في الانستغرام وثلاثه من الناس ربحوا اللي هما باش نعاونهم باش نصلح لهم السي في نتاعهم. دونك سي افو دو جوي. انا هذا ديجا عملت لكم فيديو على الكونتوني نتاع السي في، شنو يكون فيه وشنو ما يكونش فيه، واليوم باش نزيد. انا حكيت شويه على لي سيرتيفيكا كيفاش تحطوهم، من اليوم الفيديو نتاع اليوم باش نحكي على السيرتيفيكا اون ديتاي، باش نعطيكم دي زاستوس ما حكيتش عليها في الفيديو اللي فات، وباش نعطيكم دي زيكزامبل دو سيرتيف. دونك جوست حبيت نبارطاجي معاكم، بالله نكمل البارطاجي معاكم ولا يزدي. دونك حبيت زيد نبارطاجي معاكم سيرتيفيكا جو بونسوني ما عنديش مي بارطاجيتها في الفيديو اللي فات، سيرتيفيكا نتاع كورسيرا. دونك نبداو على بركه الله الفيديو نتاعنا. واهم حاجه راهو تو تي بوسيبل، ما عليكم كي تمشيو نعملها تمشيو ثم فيديو على الكورسيرا. بالله نوريكم ليتس ليرن وتفادوا نتوما نورمالمون ليرن. نعرف راني طولت عليكم، مي جوست باش ما تقولوليش، خاطر برشا عباد يقولوا لي رانا ما لقيناش الفيديو، بعث لنا اللين. هما دو فيديو على الكورسيرا بلاتفورم تقري اون ليني، هما لي دو. هذا شرحت فيه معناتها الكونتكست، انا شرحت اون جينيرال. انت عليك تحدد الماتيغ اللي تحب تقراها. عندك الكورسيرا هذا الفيديو وهذا الدوموند اللي تعمرها كانك تحب تعدي ليكزامان، كانك ما تحبش تعدي ليكزامان هيك حكايه اخرى، ما حاجتكش بالسيرتيفيكا حكايه اخرى. وراهو الكورسيرا من اقوى لي سيت، انا بالنسبه لي اللي هي. ومن بعد يجي لوديمي. لوديمي لا اله الا الله محمد. هذا الفيديو نتاع لوديمي ديجا عملت فيه 3 فيديو. عملت هذا الفيديو ما ثم 2 فيديو تو ما هبطوا. فيديو على كيفاش تترجم، قالوا لي برشا رانا ماحناش قاعدين نفهموا لونجلي خاطر لي فورماسيون الكل بالونجلي. حضرت لكم فيديو كيفاش تعملوا الترجمه تو نهبطوا بروشينمون. وعملت لكم فيديو زاده كيفاش تشريو فريمون دي استيوس وفازات. اي فورماسيون تحبوا عليها راهو تنجموا تشريو بالاف لي دولار من غير ما تدفع حتى فرنك. داكوغ دونك سي بون نبداو على بركه الله. كالعاده بربي كان ما فهمتوش حاجه ما يسالش، حطوها لي في معناتها في هوني في فلاشين يوتيوب نتاعي تحت لا فيديو. سينو ابعثوا لي ميساج، راهو ما يقلقنيش، ابعثوا لي ميساج وانا والله العظيم تو نجاوبكم. معناتها ناخذ كل اي واحد يبعث لي ناخذ لو طون ونجاوبه، حتى كانوا بديت شويه ما تقلقوش. داكوغ يلا نبداو على بركه الله. اول نقطه نحب نحكي عليها تو كيما تشوفوا هوني حضرت لكم 3 زيكزامبل دو سيرتيفيكا تو نحكي عليهم اون ديتاي. اما بالله قبل ما نبدا نحب نقول لكم حاجه بالنسبه للي سيرتيفيكا. ثم شكون يقول لي مثلا سيبوزون واحد خذا 10 ولا 11 ولا 12 سيرتيفيكا باغ اكزومبل، اسكو باش يحطهم الكل في السي في؟
انا قلتها في الفيديو الاخر، راهو سا ديبون دو لوفر دومبلوا. سيبوزون انت تفهم في الفوتوشوب ولا ما عرفش انا فوتوشوب وديزاين، وعندك دي سيرتيفيكا في مثلا في الماركتينغ باغ اكزومبل، وانت واخد ديبلوم عندك ماستر في كذا ما نعرفش. انا اللي نحب نوصل لك انه انت تختار لي سيرتيفيكا سولون لوفر دومبلوا. مثلا انت دافع البوست في الفينانس باش تحط لي سيرتيفيكا في الفينانس. مثلا واحد انت فينانس وميم طون عامل ماركتينغ والكل، وعجبك بوست في الماركتينغ باش تحط عليه، ولا معناتها انت تنجم تاخذ دي سيرتيفيكا في لونجلي في الماركتينغ انت الدومين اللي تحب عليه. والله العظيم اللي متبعني في التيك توك في الانستغرام ثم طفل صنع عنده باك خذا شهاده في النورو ساينس، ثم جماعه قال لك ما عنده ما يعمل بها. انا نقول لهم او كونترير، هو ناوي يحب يمشي يقرا لبرا في الدومين نتاع السونتي. انت كي تاخذ شهاده هكاك ومن جامعه معترف بها، تعرف معناتها الكورسيرات تنجم تاخذ بها، قول عليك قصيت تيكي طياره ومشي تقرا قريت لبرا. كوميم راهو اللوغو عنده، ماهوش اجا وحط اللوغو في السيرتيف. حتى كان ما يستعرفولكش به في تونس راهو لبرا يستعرفولك به. راهو السيرتيفيكا مش كان معناتها باش تحطها في السي في، حتى ليك انت راهو تنجم تتعلم برشا حوايج. داكور دونك سي افو دو جوي، اختاروا الفورماسيون اللي تعاونكم. راني عملت معناتها عاونتكم في كل شيء اللي تحبوا عليه. قاعده نهبط لكم في عامله جروب نهبط فيه لي بروموسيون اللي موجودين في لوديمي. دونك وان شاء الله ناويه باش نعمل لكم دي فيديو على دي زوتر سيت اللي فيهم دي فورماسيون بلاش، اللي فيهم دي سيرتيفيكا بلاش، وفازيت كيما هكا. وباذن الله ربي يعاوني ويقدرني ونعاونكم. دونك بالنسبه للسيرتيفيكا، انت اول ما تبدا في السي في كيما قلت لكم في الفيديو نتاع انا عملت دو فيديو على السي في، حكيت لكم عملت فيديو على الكونتوني نتاع السي في هذا، وفيديو على لي ديزاين. دونك اللي ما تفرجش يتفرج، تو نحط لكم لي لين في الديسكريبسيون. نجي هوني انا قلت لكم ثم بارتي هوني اونلاين سيرتيفيكت. هذه هوني انت تسميها كيما تحب، تنجم تسميها اونلاين سيرتيفيكت، تنجم تسميها هوني مثلا فورماسيون. داكوغ معناتها تجي مثلا هكا جوست تكتب هكا فورماسيون اون ليني. داكوغ معناتها كانوا بالفرنسي بالانجلي تكتب كورسز اكسبيرينس، تنجم تكتب اونلاين سيرتيفيكت. معناتها هوني التيتر نتاع معناتها كيما فازت education ولا ديبلوم، فهمت، ولا اكسبيرينس. هذا التيتر نتاع البارتي. والله نحاول نعطيكم لو ماكسيموم باهي. دونك كيما قلت لكم لي سيرتيفيكا ما تحطوش 20 سيرتيفيكا باش تختار زوز ثلاثه سولون لوفر. اعمل مثالش انت حضرهم، تنجم تعمل هكا دوكيمون كيما هكا وحضر فيه كل سيرتيفيكا وحده. تنوريكم مش باش تكتبوا الكل، كل سيرتيفيكا تحضر هذه سيرتيفيكا 1 وتعمل سيرتيفيكا 2 وسيرتيفيكا 3 تحضرهم. ومن بعد انت كي تلقى لوفر دومبلوا وانت تهزو تلصق في السي في دوريجين وتبعث. فهمتوني ديجا؟ راهو تفرجوا في الفيديو تاع السي في، والله باش يعاونكم برشا. عطيت فيه دي استوس. باهي نرجعوا. دونك pardon. دونك كيما هكا كيما هوني اكاديميك باك جراوند ثم اللي يكتب education سا ديبون. هوني باش تحط سوا اونلاين سيرتيفيكت كانها بالانجلي، والا تحط كورسز اكسبيرينس، ولا تحط فورماسيون اون لينيا. داكوغ باهي تري بيان. هذا التيتر نتاع البارتي. توا نجيو لي فورماسيون. اسم الفورماسيون تكتبوا هكا بالخشين شويه. داكوغ باش معناتها باش يبدا ظاهر. انا باش ناخذ اكزومبل مثلا هذه فوتوشوب، ريتو هوني التيتر كامل تاخذوا نتاع السيرتيفيكا. هوني فوتوشوب 2021 اسينشال تريننج 2 de basic. وشفتوا هوني دات سبتمبر 16 سبتمبر 2021. احنا هكاش باش نعملوا، باش تجي هوني باش تكتب اسم الفورماسيون تلك كيما هي مكتوبه تكتبها. وهوني انا باش نوريكم ليكزامبل هذا الثاني ومن بعد نرجعوا لليكزامبل الاول. هوني شفتوا كلمه روموت هي ا ديستانس، سوا تكتب روموت سوا تكتب اونلاين ليرنينغ. داكوغ معناتها انت لا فورماسيون اخذيتها اون لينيا. ديجا هوني تولي تنجم تكتب هكا فورماسيون ولا سيرتيفيكا. فورماسيون نخليوها اون لينيا، نعملو سلاش سيرتيفيكا معناتها التيتر اللي تحبوا. داكوغ اختار واحد منهم، هذا ولا هذا ولا هذا، كان تحبوا تعرفوا كيفاش. خاطر انا والله العظيم معناتها جو سوي كلي بور اني نعاون لي زيتيديون. تو الدوكيمون هذا تو نخليه لكم، تو نابلوديه في ان سيرفر اون لينيا ونحطه لكم تحت الفيديو. اللي ما جمش يتيليشارجيه يجيني الانستغرام نوريه كومون لو تيليشارجي. داكوغ به خاطر راني عامله ان بوست كومون تيليشارجي لي ليان اللي نحطها اللي ما يعرفش. به دونك باش تجي هوني هذه كلمه ريموت، سوا تحط كلمه ريموت سوا تحط اونلاين ليرنينغ. معناتها اي اونلاين ليرنينغ معناتها الفورماسيون هذه عملتها اون لينيا. داكوغ به
كي تكتب سيرتيفيكا تجي المفيد هذيا كوم كوا انت راك سيرتيفيكا خذيتها اديستونس كيما قلت حتى في الفيديو اللي فات. راهو كي تمشي تعمل اونتروتيان ما تقولش راني خذيتها بليش ولا هي سيرتيفيكا بليش ولا حاجه كيما هكا، نو سالوك قل لهم راهو جي بي خاطر راهو معناتها اي واحد يعرف انه لي سيرتيفيكا الكل سواء تاع لينكدين ليرنينغ والكورسيرا وليديمي كلهم بالفلوس، هذه حاجه معروفه. بربي شكون توا في وقتنا تو يعطيك الشهاده بليش، هو سورتو توا مع معناتها كل شيء غلا وحتى من لي سيرتيفيكا والكل غلا. بربي حاجه اونتر بارونتيز مهمه برشا، بالله الجماعه اللي تحب تحسن في اللونجلي شوفوا انتم كيما تعرفوا ثم ليكزامان تاع اليو ال تي اس وثم دي زوتر اكزامان. شوفوا هذوما لي سيت اللي انا حكيت عليهم هما يعاونوك باش تحضر انت ليكزامان. راهو ليكزامان ماهوش ساهل، معناتها ما تقولش انا راني نفهم في اللونجلي وطياره وتو نقرا. تحب تقرا وحدك استغل المواقع اللي حكيت لك عليهم هذوما الكورسيرا واليوديمي وثم دي زوتر سيت راني عملت عليهم دي فيديو تاع اللونجلي يعاونوك برشا. انت كي تحضر روحك وتحضر الباجاج نتاعك والفوكابيلير نتاعك والغرامير والكونجيغيزون كل شيء، راهو ليكزامان كي تمشي تخلص جوست البري تاع ليكزامان حاجه هايله. ديجا هذوما لي سيت يعطيوك شهاده في راك عملت فورماسيون في كذا في الجرامير في الكومونيكيشن في فهمت معناتها سي افو دو جوي. نرجعوا نكملوا السيفي نتاعنا. الوغ نجيو هونيا مثلا شفتوا هذه الفورماسيون هوني هذه نتاع لينكدين حطيت هونيا تيتر هذه معناتها ماركتينغ تولز دو بوين ديجيتال ماركتينغ. هوني حطيت اسم منين خذيت انت الفورماسيون لينكدين ليرنينغ كيما مادموزيل هذه اللي وريتكم السيرتيفيكا نتاعها. هونيا مثلا في الكورسيرا باش تحط الكورسيرا دو بوين باش تحط لونيفرسيتي لو نوم تاع لونيفرسيتي. بالله لحظه نشوف لكم اكزومبل نتاع سيرتيفيكا من الكورسيرا خاطر عندي برشا خذاو دي سيرتيف من الكورسيرا لي ستوديون تاعي يا حسره كي كانوا لي فولور نتاعي. لي زامي فواسي ان اكزومبل نتاع شو اسمه نتاع شهاده كورسيرا معرفش باش تظهر لكم ولا شفتوها. هذا التلميذ اللي حكيت لكم عليه في اول فيديو نتاع الباك او كي شهاده من الكورسيرا وهو اللوغو نتاع لونيفرسيتي شفتوها جونز هوبكنز يونيفرسيتي. راهو سي افو دو جوي راهو تقراو الكور ولازمكم ليكزامان هو ليكزامان سو فورم دي معناتها دي كويز. الكويز هذا لازمك تجيب فيه القليله 80% ديجا سا ديبون ثم اللي يقول لك 75 ثم اللي يقول لك 85 80 تجيب اقل ما تاخذش ليكزامان داكوغ ديجا تمشي عليك مع نورمالمون ما عندكش الحق تعاود تعدي اللهم تعمل كونت اخرى وتعاود تعمل مطلب والكل داكوغ. دونك جيست باش تكتب اسم شفت هوني باش تكتب جونز هوبكنز يونيفرسيتي معناتها نرجعوا للدوكيمون تاع الوورد تجي هوني كورسيرا دو بوين تكتب اسم اليونيفرسيتي وهونيا باش تكتب الدات. مثلا انت انا هذه جو بريفير انكم تعملوها خاطر ديجا لي فورماسيون اللي في الكورسيرا يقول لك تقرا 5 سيمين اللي تفرج في الفيديو نتاع الكورسيرا يقى في اكثريه لي ماتيير اللي وريتهم انا لي زيكزامبل خاطر الكورسيرا ماشي في سيستيم تقول لك ليتيديون مثلا في السيمين في السيمين يقرا كذا كذا سيمين 2 يقرا كذا كذا فهمتي. دونك شوفوا انتم قداش قعدتوا في الفورماسيون شهر شهرين فهمت 3 شهور سا ديبون دو. دونك لي زامي تكتبوا اسم لونيفرسيتي هونيا داكوغ. هوني نجم نعطيكم انا نصيحه نقول لكم الكورسيرا كل معناتها نحيوها اين فوت نحيوها تحطوا كان اسم اليونيفرسيتي. علاش هي الكورسيرا القوه نتاع الكورسيرا تظهر هوني انه تلقاو اللوغو نتاع اليونيفرسيتي. دونك باش تكتب اسم الفورماسيون واسم اليونيفرسيتي وراك قريتها اون لينيا نهار اللي تعمل لونتروتيان سالك معناتها باش تقولوا راني معناتها دخلت لليونيفرسيتي وفيا الكورسيرا معناتها سي اون بلاتفورم دونسينيومون اون لينيا معناتها خلصت الفورماسيون وقريت وعديت ليكزامان وخذيت لاتيستاسيون تاعي راكم راهو والله العظيم تحب تدخل المحكم راكم خالصين الفلوس. صحيح انت عملت مطلب نتاع مساعده ماليه معناتها الكورسز ولا الفورماسيون راهي تخلصت فهمت به تري بيان. توا قاعده اخر بارتي اللي هي هذوما لي بوين هذوما باش تكتب انت تحت كل فورماسيون. شوفوا بريمو انا تو نتوما تراو في البارتي هكا معناتها كبيره والكل انتوما كي تكتبوا حاولوا ديما نحيوا لي زيسباس باش تعملوا سيليكسيوني باش تنحيوا لي زانترلينيا داكوغ ريموف سبيس تبدا ديما حاولوا باش ماذا بيكم ديما تعملوا باج واحده فهمت معناتها حاولوا تصغروا في لي زيسباس والكل هكا تربحوا شويه في معناتها في النومبر دو لينيا به تري بيان. دونك هذوما توا تقعد هذوما الجمل. اول حاجه الجمل لازمك تستعمل دي فيرب داكسيون معناتها دي فيرب قويين
مش جي في ولا جي كريي ولا جي utiliser ان لوجيسيال كذا ولا تعلمت معناتها نو. ديما مثلا هوني ارى analyze data develop program installed مثلا enhanced. هذوما بون دي مو هما بالانجلي. انتوما معناتها اللي معنا دي كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات نتاع السي في فريمون لازمكم تتفرجوا فيه. عطيه خاطر انا خدمته بالانجلي وحكينا على الفيرسيون فرونسي. المفيد انتوما حاولوا ديما تستعملوا فيرب داكسيون. راهو تنجموا تكتبوا في جوجل فيرب داكسيون ويخرجوا لكم دي فيرب داكسيون. فهمت معناتها حاولوا تستعملوا ديما هكا. به هذوما الجمل ديجا انتوما باش تجيبوهم من الفورماسيون ماكمش باش تتعبوا فيهم باش تدخلوا لاي فورماسيون اون لينيا. هذو معناتها الفورماسيون اللي قريتها باش تدخل الكونت نتاعك داكور. هات ناخذ اكزومبل مع بعضنا. باهي انا باش نوريكم دخلت للكونت نتاعي نتاع الكورسيرا. ديجا اللي تفرج في الفيديو نتاع الكورسيرا كيفاش تعمل كونت وكيفاش تعمل مطلب سورتو نتاع الفاينانشال ايد وكيفاش تعملوا الكل. انا طلبت عملت مطلب في الماتيغ هذه باش نقراها وباش نعدي ليكزامان نتاعها. ديجا تعدى دو سمان وجاني الايميل نتاع البروفد معناتها ابروفد اني نقرا. حلوا لي الماتيغ وحلوا لي الكور وحلوا لي ليكزامان. دونك انا حبيت نوريكم بون نحب نوريكم تو دابور منين تاخذوا الجمل باش تحطوهم في السي في نتاعكم. به الماتير اسمها هكا. باش نكليكي على انتروداكشن تو سوشيال ميديا ماركتينغ. انا ما نحبش ندخل الكور ديريكت نحب جوست الباج هذه هذه نتاع الماتير معناتها هذه هي اللي عملت فيها الدوموند. انا شفتوا هوني الي او كور هذه قبل كانت تجي اسي معناتها فري ترايل نتاع 6 سيمين ولا انسكري. به ما علينا. به هذه اللي تحلت هي الكور ديريكتومون داكور. ديجا اون فوا جو في كليكي على الي او كور تو تجيني الباج هذه فيها لي كور. شفتوا هوني نومبر دو سيمين. انا ديجا معناتها ما بديتش نقرا فيها خاطر خديته اون طونك اكزومبل لاشين يوتيوب نتاعي باش لي ستوديون يتعلموا سيرتو يعرفوا شنو يكتبوا في الدوموند. دونك انا جست حبيت نوريكم هونيا كي باش تهبطوا اللوطه انتم شويه ثم ابروبو ثم انسينيون بروغرام دو كور افي وكل شيء. به هونيا زاده ثم البروغرام دو كور. هونيا تنجموا تلقاو معناتها كيلكو زافي من هذا قبل ما تشري الماتيغ معناتها شوفها لي زافي نتاعها عجبوك ولا داكور. دونك انا باش نرجع لابروبو. به ابروبو انا كي نهبط شويه اللوطه هوني يقول لك سكو فوزالي ابروندر. بون حطيتها بالفرنسي من هي راهي بالانجلي تخرج لكم. هوني من هذم الجمل انت باش تاخذ منهم كيلكو مو وتكتب جمل. انت ديجا نورمالمون ميك باش تعمر السي في كان ما تاخذ السيرتيفيكا نتاعك معناتها انت ديجا تعلمت برشا حوايج باش تحاول من هذوما الجمل تخرج جمل فيهم دي فيرب داكسيون و اون ميم طون يعززوا من معناتها يقويوا من الفورماسيون تاعك. معناتها انت الجمل اللي باش تستعملها في الديسكريبسيون تاع السيرتيفيكا وشنو تعلمت هما اللي باش يحطوا اون فالور السي في نتاعك. راهو ثم اللي يقول لك السيرتيفيكا حكايتها فارغه ولا ما هي باش تعمل لك حتى شيء في المارشي دو طرافاي. راهم يكذبوا عليك. راهو مهما سيرتيفيكا كي تبدا باللوغو تاع لونيفرسيتي والا حتى هذه فازه اللينكدين راهي مثلا راهي تعاونك. مثلا فورماسيون هذه فيها 6 سوايع كومي ما تستهونوش بها. راهو مهما مارشي دو طرافاي سواء في تونس في المغرب في الجزائر برا راهو لينكدين سورتو لينكدين عادو عنده قيمه معناتها. حتى كان انت ما لقيتش توا هذه مادموزيل مثلا عديتها بلاش فلوس معناتها خذيت لي سيرتيفيكا من غير ما تخلص خاطر انا وريت كيفاش تلوج على لي فورماسيون بلاش. ديجا راني فيديو حطيته في اليوتيوب نتاع دقيقه. به هي ليدي انه ثما دي فورماسيون بالفلوس. انت كان ثما فورماسيون تحسها باش تعاونك راهم ما تستهونوش بهم. دونك ميسالش خلص عليها ماهمش غاليين معناتها 40 دولار 50 دولار. ميسالش تقول انت تفا تنفستيغ في روحك في طون فيتور في مستقبلك في خدمتك فهمت. وزيد لي سيرتيفيكا لينكدين تصير لها بوبليكاسيون في الباج نتاعك معناتها سواء في الكونت نتاعك سواء في الفور يو بيج نتاع لينكدين فهمت. دونك ما تستهينوش بهم. وثم دي ريكروتور يلوجوا معناتها بلي سيرتيفيكا يقل خاطر هما شنو معناتها انت سيرتيفيكا في حاجه معينه هو باش يلوج عليها كي حاجه تخرج له فهمت. جيسبر تكونوا فهمتوني. بربي كان ما فهمتوش ولا حاجه قولوا لي في الكومونتير. ما يسالش معناتها نحاول نفهمكم سواء نجاوبكم سواء يجوني الانستغرام نبعث لكم اوديو داكور. دونك انا من هوني مثلا هونيه يقول لك understand the major social media platform how they function and what role they play in marketing. من هونيه انت باش تحاول تخرج جمله فهمت. نعرفش انا مثلا هونيه create smart goals identify KPI and define your target audience and their customer journey. من هوني هذه وحدها
تنجم تخرج منها دو فراز. داكوغ، جيسبر تكونوا فهمتوني. سي لو ميم، راهو حتى في لوديمي تلقى هوني لي زوبجيكتيف. داكوغ، ما عادش انا بروغرام دو كور. دونك ديجا اللي يحب ياخذ فكره على لونسينيون تاع الكور والكل قبل ما تشري الفورماسيون، دونك سي انتريسون. دونك ديجا راني فريمون طولت عليكم. دونك جو بونس حكيت على كل شيء. بلي بقات نقطه اخيره ما حكيتش عليها في الفيديو اللي فات، اللي هي التيتر. شوفوا ياسر مهمه هذه في السي في. انت مثلا باش تبعث اوفر دومبلوا، حاول انت السي في، ديجا قلتها في الفيديو انك كل سي في تريقلوا على الاوفر دومبلوا والتيتر. التيتر اللي تلقاه في الاوفر، قيد تيتر مثلا نعرف انا مثلا هذه اكاديميك ادفايزر تحطها قيد تيتر يحبوا نعرفش انا، معناتها نفس التيتر اللي موجود في الاوفر دومبلوا باش تعمل له كوبي وتحطه في السي في نتاعك، على خاطر لي سيستيم اتيس اول حاجه يشوفوها التيتر. داكوغ، مش انت مثلا ندفع مثلا هوني انا باش ندفع البوست مثلا ديريكتور بيداغوجيك وانا حاطه هوني اكاديميك ادفايزر، نو باش نحيا ونردها ديريكتور بيداغوجيك. جيسبر تكونوا فهمتوني. داكوغ، دونك فريمون والله العظيم عطيتكم كل شيء. جيسبر الفيديو يكون عجبكم، جيسبر سورتو تكونوا استفدتوا معناتها كيفاش تحطوا لي سيرتيفيكا. واهم حاجه بربي بجاه ربي بجاه ربي اللي ياخذ سيرتيفيكا يبعثها لي، مش هكاك معناتها انا مغالمون نفرح نحس روحي اني معناتها ثم شكون تبعني، ثم شكون معناتها فريمون استفاد ورحم على والديا. دونك انا مطالبه منكم شيء كان دعوات خير وشكرا وبون كوراج وربي ينجحكم الناس الكل.